السلام عليكم اخوان، كي لاباس عليكم؟ امور مزيان؟ تحياتي لكم من عند معاملات عقارية بالمغرب. تحية كبيرة للناس داخل الوطن وخارج الوطن، وتحية كبيرة للناس اللي كيشجعونا. اليوم سيادنا جبنا لكم شقه احسن موقع، هذه خاصة بالناس اللي كتصل بينا، الناس اللي على برا او الناس اللي داخل الوطن اللي كيتصلوا بينا، قال لك اسيدي مابقيتش كتحطنا الشقق في ميموزا. اليوم سيادنا جبنا لكم شقه كاينه في ميموزا، قريبا مسجد زمزم، يعني ماشي في هذوك الزناقي ديال الكراراس ديال البيع والشراء ولا ديال صداع الراس. زنقه جات calme واحسن موقع. هاد سيادنا هاد الشقة هادي مصلوحه، يعني غتجي وغادي تسكن. المساحة ديالها 100 متر، والواجهه على الشارع ومشمشه. والشقه سيادنا كيف ما كنقول لكم راها مصلوحه، ما عندك ما تريب، ما عندك ما تصلح، ما عندك ما دير حتى شي حاجة. وبالنسبة للثمن سيادنا، الثمن راه في المتناول. هاد الشقة هادي جات في الطابق الاول، المساحة ديالها 100، العمارة فيها 15 شقه، كل étage فيه 3 الشقق، يعني الشقة فيها deux chambres وصالون و séjour، جوج حمامات، la terrasse، balcon على الشارع، les chambres بجوجهم فيهم البلاكارات، عندك الكراج، عندك concierge، يعني والثمن ديالها راه جد مناسب. فيها deux chambres سيادنا، ولكن les chambres راهم كبار، والصالون وال séjour راهم كبار كما كتشوفوا معنا سيادنا. عندك اسيدي هاد ال chambre بال balcon ديالو على الشارع، يعني البالكون ديالو راه على الشارع، ال rideau راه غير الصمطه، اما الموتور خدام غير الصمطه فالته وصافي. يعني الريدوات راه électriques، يعني من تما لا خرجت تخرج البالكون على الشارع. وكل chambre بال placard ديالو سيادنا. والشقه سيدنا راه مصلوحه. والشقه مشمشه كيف ما كتشوفوا معنا الشميشه، اهم حاجة هي الشميشه. وعاد عندك la terrasse ديالك على برا. الشمس تبارك الله راه مشمشه، عندها deux façades، عندك هاد la terrasse هذا كبير شاد من راس الراس، من بعد نخرجوا ليه. وهذا ال chambre الثاني بالبلاكار ديالو، يعني les chambres الدار راها مشمشه ومصلوحه، انسان غادي يجيب حويجات ويدخل يسكن. تبارك الله ضرب لي على الصالون، تبارك الله قداش الصالون راه كبير. و la cuisine لاله مولاتي مولاي كتقلب لي على la cuisine تكون مشمشه، اجنا لكم سيادنا la cuisine équipée ومشمشه. اهم حاجة هي الشمس. وعندك la terrasse على برا. عندك هاد la terrasse كامل تستافد منه بزاف ديال الحوايج، وراه مغطي la terrasse كيف ما كتشوفوا معنا الشميشه، يعني الدار راها مشمشه، la cuisine équipée. ضرب لي تبارك الله على الصالون ما شاء الله، يعني الشقة تبارك الله راه ما عندك مناش تعيبها. فيها l'ascenseur، فيها الكراج ديال الطوموبيل، الطابق الاول، الجيران الله يعمرها سلعه لما قال لي مول العقار، يعني داكشي اللي كتقلبوا عليه راه كاين قريبه la gare، قريبه لجميع المرافق العمومية، قريبه les écoles، قريبه la gare، سبيطار، اي حاجة. تحياتي لكم اخوان، وديما الجديد عند معاملات عقارية بالمغرب. يعني الشقة تبارك الله راه مشمشه والثمن ديالها مناسب كيف ما كتقولوا معنا سيادنا. نقول لكم الثمن سيادنا، بالنسبة لسيادنا خوتي الثمن ديالها هو 85 مليون قابل للنقاش. نعاود نذكركم سيادنا بالنسبة للثمن ديالها سيادنا، 85 مليون قابلين للنقاش. فيها deux chambres وصالون و séjour، جوج حمامات، بالكون على الشارع، la terrasse و deux façades، وعندك الكراج وكاين ال ascenseur، concierge، syndic. العمارة نقية، دخل العمارة نقية كما كتشوفوا معنا، l'ascenseur هو هذا. وتحياتي لكم اخوان، والله يجعل ربي ياخذها شي واحد على يدينا. نخلي لكم الصور ديال الشقة. بالنسبة لسيادنا، الهاتف 06 21 98 30 96، 06 11 38 77 65. أي تساؤل، أي استفسار، مرحبا بكم عند معاملات عقاري المغرب. وديما الجديد إن شاء الله، وديما كنوعدكم بالجديد. وتحياتي لكم إخوان، وبارطاجيو مع الناس اللي مهتمة، الناس عائلتكم. وتحياتي لكم إخوان، والله يسخر لكل واحد.